السلام عليكم، اهلا الشيخ ديالنا، لاباس عليك؟ بخير، امور مزيان؟ تعاود صحتك مزيان بعدا؟ امور مزيان، تبارك الله عليك. حضرتك الجمعه، اللهم بارك، الله يحفظك الشيخ ديالنا، الله يجازيك بخير. بغيت نسولك دابا، عندي واحد صاحبي راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي، ما كتعرفو، اييه كتعرفو، هذاك مصطفى، اييه هذاك السي مصطفى هذاك. شوف، انا بغيت كتنصحوا لله سبحانه وتعالى. راه خصك تشوف، راه العام اللي فات عرفتي راه ما بغاش تفهم ليا، كان كنهضروا هادشي ديال العيد. دابا جاب الله انا العيد الكبير، هاد العام هذا غينوب علينا سيدنا الله يحفظه. انا بغيت كتهضر معاه وتنصحو. شنو قال؟ لقيتو كيقلب على السردي، اي قال بغا اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. لا والحمد لله، ميسور الحال الحمد لله، ماشي من الناس اللي كيكلفوا راسهم ولا يمشي يبيعوا الحرام ولا يمشي ياخذوا قرض ربوي. ها لا لا لا، هو ماشي من داك النوع، لا الحمد لله، عنده من يجيب الخير الحمد لله. راه لقيتو قال كيقلب على السنة النبويه، قال كيقلب على ياكل في سواد ويمشي في سواد. ودابا هادشي مزيان ها، ولكن المشكلة انه مسودها مع مو وباه. ما بغاش تفهم ليا. العيد الكبير هذا السيد كيقلب على سواد، يمشي في سواد ويأكل في سواد، هو مسودها مع بامو. ايه هذاك السي مصطفى، انا بغيتك غير تنصحو لله سبحانه وتعالى. حنا عينا معاه، ولكن انت كيحتارمك وانت الشيخ ديالنا وداك الشيء، تنصحو في سبيل الله انه يمشي يتصالح مع باه ومو. اي واش اللي عاق والديه يضحي؟ ما بغاش تفهمني انا هادي. واش اللي في العقوق، اللي كيدير العقوق يمشي يضحي؟ الا مشاو ليه والديه راه صافي، الا خديتي العقوق صافي، مشى غادي في هاد الدنيا هادي. اييه مدابز على بوم ولا حاجة بسيطه. شوف انت بدا معاه بالحوار مزيان، انت راه ما نخافش عليك. الشيخ ديالنا والعالم ديالنا راه كتعرفوا تبارك الله كيفاش توصل. انا فهمتي ما قدرتش، درنا جهدنا، ولكن شوف انا بغيتكم الشيخ ديالنا نتوما بطريقتكم الحمد لله. انا بغيت نوصل ال message باش فهمتي باش تنصحوا في الله في سبيل الله. الله يجازيك بخير، الله يكرمك، الله يجازيك بخير، يا تبارك الله عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا شكرا، سمحنا على الازعاج، بغينا نسولو فيك وبغينا نديرو هذا الخير هذا. يا تبارك الله عليك. انسان دائما ما يفرطش في والديه، الوالدين هما كلشي. ما تدبش على والديك شي حاجة بسيطه. رضا الوالدين راه اطيعوا الله واطيعوا الرسول، هادشي مزيان. الوالدين حاجة رائعة جدا لا تعوض، حاجة الوالدين لا تعوض. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ما تفرطش والديك، راه نهار اللي غيمشيو غتندم واحد الندم. انا بغيناكم توصلوا لكم هذا ال message، اي حاجة المهم الا الوالدين. الوالدين راه نعمه كبيره، كيف ما كان راه نعمه كبيره، ما تعرف قيمتهم حتى تفقدهم، ما تعرف قيمتهم حتى تفقدهم. والله يحفظ والدينا وكونوا بارين بالوالدين. والانسان اللي كيكون بار بوالديه تيكون فهمتي كيكون عايش الحمد لله مرتاح من الناحية النفسيه، لانه بار بوالديه، بار بوالديه. اما المسخوط الوالدين كيعيش واخا يعيش زعما تيبان لك راه فرحان سعيد، لا لا لا، نفسيته ما كيكونش. علاش؟ حيت مسخوط الوالدين. صعيب صعيب تكون مسخوط الوالدين. حاولوا تكونوا مرضيين للوالدين. يلا تبارك الله عليكم.